طلق يقتل لو خله بس صوت. اي يقتل، بس انتم بس لا رادين تقتلون واحد بيها. لا، شنو السالفة؟ ويننا وين الكتل؟ احنا نريد نشتريها، اذا صار عرس، فاتحة، مناسبة، عود نرمي بيها. المهم انطونا 800 ألف واخذوها. خوي، احنا قلنا لك عندنا بس 700 ألف. مو مشكلة، اخذوها ب700 ألف، بس المخازن بالبيت ما اعطيكم اياها. عادي، ما نريدهن، اخذهن الك. يلا اعطونا الفلوس وشايفين خيرها. غير نرمي بيها ونفحصها. خويا، هنا بيوت مو مال رمي، اخذها غير مكان وافحصها، واذا ما عجبتك رجعها. لا، هنا نفحصها، اعطني اياها خل ارمي ولا تخاف. واذا الناس ظلت تحكي شو تسوي؟ ما لك علاقة، ما يحجون، انطيني اياها. هاك اياها وارمي بس وحده، لان زحمه من الناس. اويلي حياوي، هاي تمطق مطق. عاشت ايدك طاهر، اليوم نشبع بيها ستوريات. يلا اعطيني الفلوس خل اروح للبيت. حياوي، انطيني فلوس. ها خويا، ذن الفلوس وبالعافية عليك. اخوان، شايفين خيرها والله يكفيكم شرها. طاهر، خل نروح للبستان نرمي بيها ونصور ستوريات. هي الزلم صارت بالستوريات، يلا امشي. شلونك طاهر؟ هلا ستار، هلا. شنو هذا السلاح، للبيع؟ لا، مو للبيع. حسبالي للبيع، قلت اشتري منكم. لا والله مو للبيع، احنا تونا اشتريناه ب700 ألف. اذا تبيعونه الي انطيكم بيه 900 ألف. حياوي، ب900 ألف نبيعه؟ يلا بيع، بعدك احسن من هذا الربح. ستار، الصراحة احنا تونا اشتريناه ب700 ألف، بس اذا تعطينا 900 ألف اخذوا شايف خيره. انطيني اياه وبس ارجع للبيت اجيب لكم الفلوس. يعني ما تفحص قبل تاخذ؟ لا، ما يحتاج افحص، انا من رميته سمع الصوت وجيت على الصوت. شنو انت بزون مال اسلحة؟ يلا انطوني اياه حتى اجيب لكم الفلوس. هاك اخذه وشايف خيره، واحنا راح نروح للبيت ننتظر الفلوس. هسه بس اوصل للبيت اجيب انهن لكم. حياوي، هاي خوش شغله، بدقيقتين حصلنا 200 ألف. والله الاسلحة خوش شغل بيها. شو تقول لو نبيع اسلحة انا وياك ونصير تجار مال اسلحة؟ لا يا اخوي، هاي خطرة. منين خطرة؟ خاف الدولة ما تقبل وتلزمنا. شبيك حياوي، هي الدولة تايهة، حتى الجهال لازم سلاح. زين، منين نجيب اسلحة؟ المكان وين؟ والناس شو مدري احنا نبيع اسلحة؟ ما لك علاقة، كل شي يمي بس. يمكن يريد يشتري. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا اخويا. خويا، عندكم بكيسي؟ لا، ما عندنا. اريد بكيسي، وين احصل؟ محتاجه كلش. خذ لك مسدس روسية. لا، اريد بكيسي حتى من نرمي ما يخلص. شنو، شو تسوي بالبكيسي؟ اشوفك قافل علي. اريد اقتل عمامي، اليوم اللي انتقم منهم. شنو السالفة اخويا؟ صلى على محمد، شنو هالطلايب؟ هسه شنو، عندكم بكيسي لو لا؟ خويا، ليش ما تاخذ لك قاذفة وتطقهم صاروخ وتفجرهم فد مرة؟ يلا اعطيني شم تاني. طاهر، هذا لا تبيع، لا يسوي لنا سالفة. احنا شلنا علاقة؟ هو عنده عركة ويا عمامه، خلينا نبيعه. يلا خويا، اعطيني القاذفة، اريد امرعتهم. خويا، هاك هاي القاذفة، ويا ريت تتفاهم وياهم، بلكي تحلها بسلمية. والله اليوم اعلقهم على الاسلاك، شلون ما يعطوني سعدية. هذا كله على ام السعدية، انا عبالي شو شني، ماخذين قاعك، ماخذين ورثك. طاهر، هذا راح يبلينا. حياو، احنا شلنا علاقة؟ جاي نبيع على باب الله. ليش تحسسني جاي نبيع طماطة؟ غير هاي اسلحة والعالم تتكاتل بيها. لا يا اخوي، ما توصل للكتل، هذا فارغ. يا ما توصل، هذا خبل راح يفجر العالم كله على مود سعيده. حياو من حقه، شو يسوي؟ ترى الحب يقتل. هاي مرة اجت، ما شو تريد؟ السلام عليكم خالة. وعليكم السلام، هلا خالة. خالة، اذا جاية على العطار يصير ثاني محل، هذا محل اسلحة. لا، ما جاي على عطار، جاي اشتري مسدس. خالة، شو تسوين بالمسدس؟ تفلسين بيه باقي الليل وتكسرين بيه جوز. عود انت تحشش ابو سماخ. لا خالة صدق، شو تسوين بالمسدس؟ ما لك علاقة، اعطني واسكت. طاهر، هاي وراها شيء، لا تعطيها، ترى تسوي لنا سالفة. طاهر، اعطيها مسدس، اعطيها. يلا اعطوني قبل لا يخلص مفعول المنوم ويقعد. يا منوم هذا؟ انت جاي تحكين؟ يلا خالة، اعطيني المسدس ولا تشع قلبي. طاهر، يلا اعطيها مسدس. خلاص، حنطيك المسدس، بس فدوى اخفيه بعبايتك لو واحد يشوفه والنوب تبلينا. يلا اعطيني اياه. انا على المهارة ابو سماخ، اريد اشوف شلون يتزوج علي. والله من البداية. عرفتك تريدين تقتلين زوجك. خالتك بالها صار 30 سنة متحملة خيسته، وهسه يتزوج علي. لا خاله، ما اقبلها، قتليه وخلصي. انا رايحة اليه وتسمع اخباره. طاهر، والله راح نطيح مشكلة ما حد يخلصنا منها. حيا، واحنا شلنا علاقه؟ قلت لك احنا جايين نبيع على باب الله. يا باب الله، هذا احنا جاي ندمر العالم. حيا، ولا تصيب راس الشريف، هي الدولة تدري كل بيت بيه 20 سلاح وساكته. هذا اجى طفل، بالله شوفه شو يريد. شلونك عمو؟ هلا عمو، هلا. عمو، اريد سكينة ام الياي. ولك انت وينك وين ام الياي؟ عمو، هذا المسدس ببيش؟ يا مسدس يا سكينه، نطلع من هنا، اطلع لا اشوفك واحد يمنا. انا علمه هذا بالمديحة يا خطوبتي اليوم الا شقق بطنه. طاهر، شوف جهاله جاي تهدد بالسلاح. حقهم يهددون بالسلاح، اذا يشوفون ابوهم على اقل شيء طلع السلاح ورمى. خويا، خلينا نعوف هاي السالفة لو حتى بيها فلوس، لان هاي الناس راح تعارك بالسلاح على اقل شيء. حيا، وقلت لك احنا ما لنا علاقه، خلي يتعاركون، اهم شيء مصالحنا. يا مصالح، تقبل الناس ما تنام من ورا الرمي من ورانا؟ دمشي، خلينا نتغدى ونرجع نبيع. يلا امشي وخلينا نشوف وين تاليه.